الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد فيا معشر المسلمين، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله عز وجل في السر والعلن، والتمسك بالسنة المطهرة ما ظهر منها وما بطن. واعلموا أن أحسن الكلام كلام الله عز وجل. يكفي بفضل هذا الكتاب المبين أنه لقرآن كريم هو كلام الله تعالى على الحقيقة، منه بدأ وإليه يعود، كما يوضح ذلك قوله تعالى: وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله. قال تعالى: إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا، أي قول الله عز وجل هو القرآن الكريم. وأخرج ذلك في سننه عن عطية رضي الله عنه أنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من كلام أعظم عند الله من كلامه، وما رد العباد إلى الله كلاما أحب إليه من كلامه. أعزة الإسلام، فهذا خليفة المسلمين الأول. أخرج الإمام البيهقي رحمه الله تعالى بإسناده عن أبي بكر الصديق رضي الله عنه لما نزلت: ألف لام ميم غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون. ورآها على قريش فقالوا لأبي بكر رضي الله عنه: كلامك أم كلام صاحبي؟ فقال: ليس بكلامي ولا كلام صاحبي، ولكنه كلام الله عز وجل. والخليفة الثاني عمر بن الخطاب رضي الله عنه يقول: إن هذا القرآن الكريم كلام الله تعالى، فلا يغرنكم ما عملتموه على أهوائكم، يعني بذلك اتقوا القرآن الكريم ولا تميلوا به إلى أهوائكم المتحدثة. نسأل الله التوفيق لما يحب ويرضى. وهذا عثمان بن عفان رضي الله عنه الخليفة الثالث يروى عنه كما أخرج الإمام البيهقي رحمه الله تعالى أنه قال: لو أن قلوبنا ظهرت ما شبعت من كلام ربنا، وإني لأكره أن يأتي علي يوم لا أنظر فيه في المصحف. ومن اللطائف أن عثمان بن عفان رضي الله عنه أنه أول من حفظ القرآن الكريم كله في عهد النبي صلى الله عليه وسلم. مع ذلك كان يكره أن لا ينظر في المصحف في يوم. وعلم أن تلاوة القرآن الكريم بالنظر في المصاحف أفضل بوجوه، فالنظر في نظم القرآن ورسمه ثواب. وهذا علي بن أبي طالب رضي الله عنه الخليفة الرابع يروي عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: عليكم بالقرآن فاتخذوه إماما قائدا، فإنه كلام رب العالمين الذي هو منه وإليه يعود، فآمنوا بمتشابهه واعتبروا من الخالق. رواه أبو سلمى كما في الجامع الصغير. أعزتي في الإسلام، لقد أعلن سبحانه وتعالى في ذلك بقوله: وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون. اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم. اللهم ارزقنا شفاعة القرآن وحلاوته ومعارفه. اللهم أعنا على تلاوة القرآن على النحو الذي يرضيك عنا ويقربنا إليك يا الله يا رحمن. واجعل القرآن ربيع قلوبنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا وقائدنا إلى جنات النعيم. آمين. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد فيا معشر المسلمين، قال الله تعالى مخبرا وآمرا:
وذرياته وعلماء أمته. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أبو بكر في الجنة، وعمر في الجنة، وعثمان في الجنة، وعلي في الجنة، وطلحة في الجنة، والزبير في الجنة، وعبد الرحمن بن عوف في الجنة، وسعيد بن زيد في الجنة، وسعد بن أبي وقاص في الجنة، وأبو عبيدة بن الجراح في الجنة. رواه الإمام الترمذي في مناقب الصحابة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم في شأنهم: أصحابي كلهم عدو، أصحابي كالنجوم، فبأيهم اقتديتم اهتديتم. وقال الله عز وجل في شأنهم: أولئك حزب الله، ألا إن حزب الله هو المفلحون، ألا إن حزب الله هو الغالبون. اللهم ارض عنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، واذكر من نصر الدين واجعلنا منهم، واغفر من خذل الدين ولا تجعلنا منهم. اللهم اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك رحيم كريم مجيب الدعوات برحمتك يا أرحم الراحمين، والحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله تعالى أعلى وأولى